السلام عليكم، معكم حسناء. مرحبا بكم في القناة. كنتمنى تكونوا في أطيب الأحوال. وصفتنا اليوم عبارة عن بانكيك أو فطائر المقلاة الإسفنجية الرطبة الأكثر من رائعة، بمكونات جد بسيطة وببيضة واحدة، وبمكونات متوفرة في كل منزل، والنتيجة أمامكم. هذه وصفتي المعتمدة منذ سنوات وحبيت نشاركها معكم. وإلا عجبتكم الوصفة ما تنساو تشاركوها مع الأصدقاء ديالكم. نبدأ على بركة الله بطريقة التحضير. نحتاج إلى بيضة واحدة، ملعقة سكر سنيدة، رشة ملح. ممكن عمل المكونات في الخلاط الكهربائي. نخلط حتى تتجانس العناصر، ونضيف كأس من الحليب ما يعادل 200 ملي. نضيف ملعقة صغيرة من الفانيلا. ممكن استبدال الفانيلا بقشور الليمون. نصف كأس زيت، وكأس ونصف دقيق أبيض، نفس الكأس اللي عبرت به المكونات، هو اللي كنكمل به العبار. بالنسبة لخميرة الحلويات، ملعقة صغيرة خميرة الحلويات أو البيكين باودر. نخلط الكل جيدا. وهذا هو القوام. ناخذ قنينة ماء أو قنينة أي مشروب، نغسلها جيدا، ثم نقوم بوضع الخليط في القنينة. صراحة الطريقة سهلة وعملية. نفرغ الخليط في القنينة، و هذا هو القياس اللي عطاتني. عندي قنينة كبيرة. ناخذ غطاء القنينة اللي يكون مثقوب، ثقبته من قبل. هذا الغطاء كنحتفظ به وكنستعمله في كل مرة فاش نبغي نصاوب هاد الفطائر ذكي التخوى. في مقلاة لا تلتصق نديرها تسخن على نار متوسطة، ونعمل دوائر من الفطائر. نتوما على حسب الرغبة ديالكم. انا عملتهم متوسطين، ممكن تعملوهم اصغر من هكا او اكبر. خليهم على نار متوسطة. وإلا عجبكم الفيديو بقيتو حتى لهاد اللحظة، ما تنساوش تخليو ليا لايك في الفيديو. وغادي نقلب الفطائر. صدقوني كيجيو اكثر من رائعين، واللي جربهم ما كيستغناش عليهم. هاد الوصفة رائعة، بسيطة واقتصادية جدا. صافي نحمرهم من الوجه الثاني. كلهم تيتحمروا. صافي ونحيدهم، نديرهم على جنب، ونكمل باقي الكمية اللي عندي. كتجي طريقة عملية وسهلة. ونقدموهم مع الشوكولاتة أو العسل أو المربى، أي شيء تحبوه. وجينا لآخر الفيديو. نتمنى وصفة اليوم تكون نالت الإعجاب ديالكم،
وإلا عندكم أي اقتراحات، أي وصفات تحبوا تشوفوها على القناة، مرحبا بالاقتراحات ديالكم. ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع أكبر عدد من الأصدقاء ديالكم باش الكل يجرب هذه الوصفة. إلى اللقاء.